شخص ما يعرف يعزف من خلال آلة العود. شنو توجه نصيحتك له، او شنو الطرق يعني حتى يكون مستعد من الصفر الى الاحتراف؟ التدريس آلة العود أنا ما أنصح به بالأونلاين إلا لظروف معينة. إحنا عندنا أونلاين بس لظروف معينة، لأنه ما أنصح به. تدريس آلة العود لازم يكون أستاذ فوق راسك، لأنه مسكة العود، مسكة الريشة، هذه الأمور مو سهلة. فعندنا مثل يقول من شب على شيء شاب عليه. إذا ما تكون البداية مالته صحيحة راح يتعب بالنهاية. آلة العود تتأثر بالبرد وتتأثر بالحر، لأنه بالتالي هو خشب ونايلون وسيم. الخشب لأنه آلة العود، النايلون والسيم هذه الأوتار، فبالشتاء تتأثر وبالصيف تتأثر. لازم تكون في جو معتدل. هذه مشكلة يعانون بها هواي عزاف وخصوصا المبتدئين.